يا مساء الورد والياسمين على اغلى الناس، واش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى la vidéo هذه تلقاكم كامل متهنيين وفي احسن الاحوال يا ربي امين. نحييكم وين ما كنتوا، تحية خاصة، ربي يحفظكم، ربي يفرحكم، وربي يرزق كل وحده فيكم واش راهي متمنيه. قولوا امين يا البنات. وانتم تشوفوا في la vidéo ما تنساوش ديك تخليو لي j'aime و commentaire، وما تنساوش تبارطاجيو القناة bien sûr، واللي يدخلوا معنا جدد ما ينساوش يديروا لي abonner ويفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد تاع les vidéos تاوعي. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا نصليو كامل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هنايا يا البنات كيما راكم تشوفوا بديت لكم la vidéo تاعي directement من nettoyage. حكمت هاد ال cuisinière، واش نقول لكم، فرغت فيها الغش يا البنات. راهي تبان لكم نظيفة بصح لي دامات اللي راهي هزتها ما وهزها حتى واحد. شوفوا من العيد لهنا ما نيتوايتهاش، ما نحلوش يا البنات كي نطيب عليها ونكمل نحكم هكا ندير غسله خفيفة هذيك تاع بليزيس والجافال وكامل، mais زيوتات اللي راهي لامتها واش نحكي واش نخلي. دوك تشوفوا من بعد يا البنات كيفاش كي نرنخهم كيفاش يطير هذاك ليدام هذاك. حكمتها يا البنات، نحيت لها هذوك الكوانن هذوك تاع من الفوق، الحدايد هذوك ثاني، رشيت عليها هذا ال produit السحري اللي يكون يخطينا ما باليش واش يصرا فينا يعني كتر خير وراه هو اللي راهو معاوننا. رشيت كامل عليها هذاك ال produit تاع Force Express. معلوم كل واحد واش يستعمل، كاين بزاف les produits هادو يا البنات. انايا نستعمل هذا، يعني يجيني كيما نقولوا حاجة مليحة، يعني ما يعذبكش يا البنات. juste ترشي كيما هكا تخليه شوية يتفاعل ومن بعد تحكي هكا بحاجة حرشه، c'est bon، في دقيقة يطير لك هذاك ليدام كامل، يعني حاجة هايلة. شوفوا يا البنات هنا رشيت هذاك ال produit ومشيه بالخزم، يعني نمشيه كامل على ال cuisinière تاعي، يعني ماشي نرشو نخليه هكاك في البلايص، يعني نمشيه هكا كيما راكم تشوفوا راني نمشي فيه ونخليه هكا مده يتفاعل، يعني شوية يعني يتفاعل في هذاك مع هذاك الزيت هذاك باش كي تحكوه يطير لكم ليه ليه. ومن بعد مسحوه بشيفونه هكا تكون شوية مبلوله سارده هكا، وتشوفوا يعني الفرق والنتيجة كيفاه. يعني اللي ما عرفني يستعملوها راهم على بالهم بيه، اللي ما يستعملوش Force Express استعملوه اكيد راح يعجبكم. وشنو في اليدين يا البنات، شوية شوية، انا مش حاجة شوية كلاني في يديا. من المستحسن انكم تلبسوا les gants. انا les gants تاعي لقيتهم مقطعين من زهري، يعني جبدهم لقيتهم تقطعوا لي، وقلت والله دايرتها ب les gants لا بلا les gants. bon يا البنات شوفوا لنا الصفاره تاع، شفتوا كيف بدات تخرج الصفاره تاع ليدام كي درت هذاك ال produit. شوفوا ومن بعد يا البنات حكمت بعد ما رنختها، خليتها شوية هكا في هذاك ال produit. هنايا نبدا نحك بالخزم، تشوفوا خزم محرش وتبداو تحكوا، يعني تنحيو كامل هذاك الزيوتات هذيك اللي تخرج لكم. وهنا شوفوا جينان راهي واش نقول لكم بسلامتها ما خلاتنيش خلاص نخدم، راني نخدم ونعس نخدم ونعس. شوفوا هنا يا البنات، شوفوا les taches تاع ليدام راكم تشوفوا هنا في ال cuisinière، شوفوا كيفاش راهي، ما عندي ما نقول لكم، يعني les taches في حاله. شوفوا هنا تاني الظهر تاعها، شوفوا زيما ها هي الصفوره تاع ليدام، شوفوا mais روعه هاد ال produit. شوفوا كيما نفوت يا البنات حاجة خفيفة، شوفوا كيفاش يطير، شفتوا كيفاش، يعني راح يعاونكم بزاف بزاف باش يعني تنظفوا هاد ال cuisinière ولا الحوايج هادو اللي يهزوا ليدام. تاني نستعملوه في ال micro-ondes، نستعملوه في قداش من حاجة. وبالنسبة لهاد الكوانن هادو، كاينين البلايص هادوك اللي يجيو شوية هكا يجيوكم صعاب شوية للتنظيف. انا نستعمل يا البنات brosse à dents، دايرة spécial brosse à dents شوية حرشه، تجي حرشه، نرش هكا ال produit ونحك بال brosse à dents يا البنات. هنايا مع التصوير راني ما لقيتش روحي à l'aise، راني juste نعت لكم كيفاش. يعني من بعد كي نبوزي اللقطة تلقاوني حاكمتها هكا هكا على الاخر وانا باش نخرج هذاك ليدامات اللي لداخل كامل كامل. يعني هذه كفكرة برك، يعني اللي تحبوا هكا يعني باه تشوفوا حاجة هكا تنيتواي لكم هذوك التخاخش هذوك، تشوفوا هكا brosse à dents ما تحتاجوهاش ولا قديمة ولا استعملوا تاعكم بعد شي وحده جديدة ونيتوايو بها، راح تعاونكم بزاف بزاف. هنا بعد ما نيتوايت هاد الجهة الفوقانيه، بديت نشمخ في الطرف ومسحتها كامل، يعني ما نزيدش نخلي هذاك ال produit. يعني بكم كي كنت من قبل نحكم نيتوايها كامل كامل على الجناب من الداخل وهذاك كامل باه نعود نشلل، ومن بعد نلقى هذاك ال produit هنا الفوقا شغل نشف هكا نشف فيها ولا واحد الزي يبعد ما ندير بالجهة. يعني كي نكمل هذه الجهة الفوقانيه نحكها كامل نروح directement نمسحها ونشلها، يعني ما نخليش هذاك ال produit يشيح عليها. ومن بعد نروح نكمل الجهة التحتانيه، يعني ندير ال four ولا ندير الجناب ولا. هنا شوفوا يا البنات، شوفوا الفرق كيفاش، شوفوا ما شاء الله خرجت، ما عندي ما نقول لكم، تضوي مرايا. شوفوا كيفاش خرجت بريي. هادو تاني خرجوا ما شاء الله، يعني حكيتهم قعدت لهم، يعني واش نقول لكم. هاك منين نشوف نقطة هكا صفرا ولا كحلة نروح نحيها. زدت كملتها على ال côté هذاك اللي من هنا، مازال لي ال four من تحت تاني، والحيط هذاك اللي en face منا تاني راهو حاله باليدام، هك فيه les taches تاع الصفوره تاع القليان وتاع الزيت وكامل. تاني غير نكمل cuisinière، كملت cuisinière درتو، رشيت على ال four كامل من الداخل، مشيت منا الدراع تاع الباب تاع ال four، نمشي كيما قلت لكم هذاك ال produit، نمشيه نخليه مده هكا شوية يتفاعل، ومن بعد نبدا نحك، ومن بعد نشلل. ومن بعد هنا جبت ال cuisinière تاعي، درت ال côté هذاك تاني لقيتو واش نقول لكم tellement راهو مغطي، يعني ما نمسحوش دايما، لقيتو تاني ما عندي ما نقول لكم، مسحتو خرجتو يشعل. ومن بعد جبت ال cuisinière تاعي، جبتها خلاص في الجهة هذه باش ندير الحيط هذاك. هذاك الحيط هو اللي شوية عذبني، يعني ما جاي يخرج بالسيف، parce que لقيت فيه بزاف les taches تاع الزيت يا البنات. يعني من المستحسن انه ما نخليوش الحاجة تتراكم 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 بزاف، من بعد تجينا صعيبة في ال nettoyage. يعني مليح الواحد هكا شهر شهر ونص هكا يدير لها nettoyage، en même temps يجيك ال nettoyage خفيف وما يتعبكش. هنايا كيما راكم تشوفوها خرجت واش نقول لكم، بعد شللتو حكيتو مليح مليح وشللته بالماء عادي normal. من بعد رديت ال cuisinière للجهة الاخرى، ونزيد ندير الجهة هذيك اللي مهمني حاطه الطابونه هذيك، ما لقيتهاش بزاف موسخه مش كيما الحيط هذا. شوفوا يا البنات كيفاش خرج مرايا، شوفوا كيفاش cuisinière راهي تبان فيه. بلا ما ننسى تاني هذوك راني رحت رنختهم تاني وحكيتهم، البلايك هذوك تاع اللي من الفوق تاع النار والحدايد تاع ال cuisinière. ومن بعد كملت مع الماء اللي صبيته، سيقت الكوزينة وسلت هذاك الماء ونشفتها وكامل. ومن بعد يا البنات رحت بعد ما كملت ونشفت الحالة، هنا شوفوا يديا ال produit كيفاش دار لي، راهو نقبهم اللي على بالكم، نقبه نقبه كي شتا لقيتها نقبه. انا مرفه ندير les gants الحق وربي، يعني كي قلت لقيتهم مقطعين ما درتش. جيت لهنا غسلت يديا مليح مليح من هذاك ال produit، ومن بعد توضيت صليت، توضيت الساعة باش نصلي، après باش نصلي، ومن بعد رحت رطبت يديا يا البنات. ما نكذبش عليكم، من هذاك ال produit والحكان وكامل ولاو عند، شوفوا ولاو شغل حارش، ولاو هكا ما ياكلوا فيا وداك. وليت غسلتهم نشفتهم مليح مليح، ومن بعد رحت درت لهم شوية فازلين. هاد الفازلين ال crème hydratante تاع اليدين بزاف هايلة، يعني تخلي لكم يديكم واش نقول لكم molle رطب، يعني هايلة. انا دائما نستعملها ونرطب بها يديا يا البنات، surtout كي هكا نستعمل هاد ال produit في الدار والجافال وكامل معانا. يا واش نقول لكم، انا مضروبة على الجافال، الجافال ما يخطينيش يا البنات، دائما دائما تلقاوني هكا هازه قرعه الجافال ونروزي قشي تاع الدار كامل مطاشي بالجافال. لا غالب، يعني هكا نشتي نخدم به، يعني نحس هكا الحالة نظيفة كي تعود بالجافال وكامل، نحس شغل نشم ريحه النظافة، ريحه هذه هي. شكون اللي كيما انا تخلي لي في les commentaires. هنايا شوفوا رطبتهم bien bien، شوفوا يخلي لكم واحد الرطوبة في يديكم، ما عندي ما نحكي لكم، يعني بزاف هايلة هاد الفازلين ومش غالية. والله عندي بزاف ملي شريتها يا البنات، je pense راهي دير ما بين 15000 20000، يعني ما ديباسيش 20000 لا ما كذبنيش ربي، هذه هي السومه تاعها. رطبتهم يا البنات، كما قلت لكم قبل ما نرطب يديا، كنت توضيت باش نروح نصلي المغرب. كان يعني كي كملت ال cuisinière درتها مع العشية يا البنات، ما درتهاش الصباح، الصباح ما عنديش العين وما نقدرش نيتوايها ال nettoyage هذاك والعين ما كانش، خليت حتى جات العين يا البنات العشية، جوي 6:30 ولا، وبديت فيها. هذاك هو كملت، محسوب، ورا المغرب بشوية، دنا عليا المغرب وانايا نسيق في الحالة في الكوزينة. توديت ورحت صليت المغرب. وبالمناسبة علاه نيتوايتها ال nettoyage هذا، يعني كان مولا بيتي عيط لي قال لي انني راح نتعشى مع طفل صاحبي، قلت ايا ما لا العشاء لا والو، كي عاد هو رايح يتعشى مع صاحبو نحكي من ما نديرش العشاء ونيتوايي ال cuisinière، يعني لانه قداش هي في راسي وقداش وانا حابة نديرها. وانا كيما راكم تشوفوا رحت نصلي وجانا وجينا، هاهم من ورايا هاهم يدوروا هاهم منا، ربي طيحت لي هذاك ال trépied هذاك تليفون من trépied جينان. وهنا بعد ما صليت يا بنات المغرب جبت السبحة تاعي باش. نسبح بها شوية. هاد السبحة اللي كان جابتها لي عجوزتي من العمرة يعطيها الصحة، يعني جابت لنا كامل هاد السبحات. شوفوا بزاف بزاف هايلة. كاين الموديل هذا يتباع لهنا بصح جايين simple، ما فيهش هذوك les perles وما يجيوش هكا في la boîte تاعها ولا. شوفوا هادو كيفاش خادمين هكا ب les strass وجاية في la boîte. هنا شوفوني نحي لك اني نعت لكم فيها، وجنان راهي هك تحوس غير عليها، منين تشوفني هزتها تحب تنحيها لي. voilà تتكاو على كي تعودوا تسبحوا تتكاو على ال bouton هذاك تعطيكم يعني قداش من مرة تماركي لكم الارقام، كيما نقولوا، قداش من مرة سبحتوا ولا كبرتوا كيما راكم تشوفوا. بزاف واو عجبتني باهيه بزاف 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 بزاف، دائما نقول نعتها لكم بارطاجيها معكم. وهذا وين كي رجعت يا البنات ندير les vidéos وعاودت صورتها لكم. Voilà هذه هي محتفظة بها، واش نقول لكم مخبيتها بعدتها على جانا وجينا، sinon والله ما يخليوها لي. قداش من مرة نلقاها عند جانا تلعب بها نقولها ماما هذه ماشي تاع اللعب، نهار تعودي تعرفي نعتلك كيفاش ديري بها. ومن بعد يا البنات كي جا مولا بيتي قال لي انا تعشيت، قلت له هيا انت تعشيت، انايا ما تعشيتش، انا ديني برا نتعشى. لوحت جلابيتي يا البنات حاجة خفيفة برك، ما كنتش قادرة ولا غلبانه، mais قلت له والله نخرج نتعشى. شري لي جيب لي كاسكروت بك وخلاص. البنات كنت درت لهم دويده بالحليب يموتوا عليها، جانا وجينان يموتوا على الدويده بالحليب، عشيتهم بها. وانا كنت قلت له سخفت على هاد الكسرة هادي عند كسره زمان، يديروا واحد الكسرة محشيه هكا بال viande hachée escalope، يعني كيما تحبي يدير لك les fromages اللي حبيتي كومونبير ولا. الساعة كي رحنا قال له خلاص لي كلش بقى لي غير تاع الكبده، وانا ما نحبش الكبده. ولينا رحنا عند البيك، يعني اللي يديروا الشاورما اللي جايين في الكاتسون. دل يعني ما كانش نافحه لا شاورما، mais جاب لي كاسكروت، و finalement ما جاش شاورما، جا كاسكروت تاع شيش كباب بزاف بزاف بنين، يعني داروها روعه وجا سخون سخون سخون، surtout كي تاكلوها سخونة تبنوها بزاف بزاف، يعني اللي ما جربوهاش يروحوا يجربوها عند البيك اللي في الكاتسون. هما يعني شاورما تاعهم مليحة، وزيد دقت هذا الشيش كباب تاعهم بتاني بزاف مليح. جاب لي كاسكروت كليتو في الطونوبيل، بصحتي على كل حال. واللي سخفتها تسمح لي البنات. ومن تما كنا رحنا للبولفار، الحديقة تاع قادري اللي في Nouvelle-Ville. انا نسكن يعني juste قدامها، كان خويا تما هو ومرتو الاولاد. رحنا قعدنا معاهم شوية، سهرنا، كم تعرفوا الصيف والسخانه، وفي الليل يتحرك شوية البرود، يحب الواحد هكا يخرج شوية يسهر. Bon يا البنات وصلنا لنهاية la vidéo، نتمنى كانت عجبتكم، ما تنساوش تخليوا لي j'aime و commentaire وتبارطاجيو القناة. تهلاو في روحكم، تلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاية، بقاو على خير.